السلام عليكم ورحمة الله. اليوم نشوفو التتمة ديال الدرس ديال لي روكيت. بالنسبة لي روكيت قلنا أن الدور ديالهم مهم بزاف. هنا في الدرس كنا عطينا واحد المثال مهم، هو مثلا عندنا اون باز دو دوني اللي هي كبيرة، مثلا فيها 10 مليون ديال لي بيرسون، وكل طابل ديال البيرسون شنو فيه الاي دي، النوم، برينون، لادريس، تليفون، دات نيسونس، لوغيب، يعني فيه بزاف ديال المعلومات. تخيلوا معايا ملي غنقول لي افيشي ليا هاد لا طابل، شحال غياخد لي ديال الوقت باش يافيشي ليا هاد لي شون كاملين وهاد لي بيرسون بالمعلومات ديالهم. دونك غيكونسومي ليا بزاف ديال الوقت، وفي نفس الوقت البيسي ديالي غادي يتقال. دونك هنا جا الدور ديال لي روكيت. مثلا كنشوف انا شنو بغيت، يعني بغيت غير لو نون والبرينون والنيميرو التليفون. دونك هاد لا روكيت غتكون احسن من انني نافيشي المعلومات كاملين وغتكون سرعه. دونك الدور ديال لي روكيت هو كنجبد غير المعلومات اللي بغيت باش كتبقى لا باز دوني خفيفه، يعني لوبيراسيون ديال لافيشاج ديال لي زانفورماسيون تتبقى سريعه وخفيفه. اوكي، دونك نمشيو شنو هما المراحل باش كنكريو روكيت. كاين جوج لي ميثود سبق لنا شفناهم، اما كنستعملو لاسيستونت اولا كنستعملو كرياسيون ديريكت. دونك هادو هما المراحل كيفاش كنكريو روكيت. هنا كنستعملوه بلاسيستون. انتبهوا معايا، باش نكري روكيت نقدر نسيليكسيوني طابل ونصوب روكيت على هاديك لا طابل، اولا نصوب روكيت ابارتي من واحد لا روكيت، اولا نصوب روكيت ابارتي من طابل وروكيت في نفس الوقت. داكوغ، من بعد كنسيليكسيوني لي شون اللي بغيت نخدم عليهم وكنافيشي. دائما في لي شون تيكون عندي هنايا لو شون، هنا لا طابل، هنا واش بغينا نديرو لو تري ولا لا، وهنايا بغينا هادوك لو شون واش يبان ولا ما يبانش، حيت نقدروا مثلا نخدموا بدي شون ولكن ما بغيناهمش يبانوا. حنا نشوفوا فهادشي في التمرين. وهنا كنديروا لي كريتير، يعني الشروط، لي كونديسيون. بالنسبه للانواع ديال لي روكيت، كاين 6 الانواع من الاساسيين. والنوع الاول هو روكيت سيليكسيون. هاد روكيت سيليكسيون اللي هو اللي كنستعملوه بزاف، تنخدموه بزاف. يعني كنقول ليه ديري لا سيليكسيون على واحد لا طابل وافيشي لي غير كيلك شون، يعني افيشي بعض المعلومات، يعني هي كنستعملوها بزاف. اوليو باش انا افيشيو كلشي كنافيشيو غير داكشي اللي بغينا. كاينه روكيت اناليز كروازي. دونك هنا شنو كنديرو، كنافيشيو واحد لا طابل سولون واحد لي كريتير. كيكون مثلا لا طابل كتكون كروازي، ما تكونش فيرتيكال، بيتو كتكون اوريزونتال. حنا غادي نشوفوها باش توضح الفكره اكثر. كاين واحد النوع اخر من لي روكيت، هو روكيت ديال الكرياسيون ديال لي طابل، يعني ابارتي من روكيت كنكري طابل جديده. كاين عاوتاني روكيت دو ميزاجور. مثلا شنو كندير، مثلا كنعطي لواحد لا روكيت، كنعطيها مثلا النيميرو اولا الاي دي ديال واحد لا بيرسون، اوتوماتيكمون كنقولها شونجي لادريس ديالو. يعني كيكون فيها مثلا غير روكيت ميزاجور كاين فيها غير الاي دي ياك ولو شون ديال لادريس. دونك اوتوماتيكمون كندخل الاي دي، تكتب لادريس جديده، كنوريك لا اكزيكيتي، اوتوماتيكمون كدير لا ميزاجور. وبالنسبه لا روكيت اجو، يعني كنقدر ندير واحد لا روكيت اللي كندير فيها لانسيرسيون ديال واحد لونجسترومون في واحد لا طابل بريسيز. كاين عاوتاني روكيت دو سيبريسيون، يعني مثلا نقدر غير من الرقم ديال واحد لا بيرسون ولا الاي دي ديالو تندخلو في لا روكيت، تنكليكي على اكزيكيتي، كيتيفيسا هذاك لا بيرسون كتيفاسا كاريمون من لا طابل عندي. دونك كاين هنا 6 الانواع. انتبهوا بالنسبه لي زيكون، هنايا هادي سيليكسيون كروازي، عندكم واحد لي لين اوريزونتال وحدين فيرتيكال. هنا نوفيل تاب، هنايا ميزاجور، هنايا لاجون، وهنا سيبريسيون. اوكي، دابا ندوزو لا باز دوني. اول حاجه كندير دوبل كليك على باز دوني،
كيعطيني مثلا هاد لافيرتيسمون كنوريك على اكتيفي لو كونتوني. داك اول حاجه فيما تاخدو شي باز دون جديده، اول حاجه مثلا كليكي كنقلب لي طاب واش لي زانفورماسيون كاينين، من بعد شنو تندير كنمشي في دو دوني كنكليكي على ريلاسيون باش نفهم لا باز دوني كيفاش غادا. دونك شنو عندي هنايا كانديدا نوت ماتيير. دونك دابا انا فهمت لي ريلاسيون اللي عندي ثلاثه ديال لي طابل وبيناتهم دي ريلاسيون. اوكي شنو تندير دابا كنمشي للتمرين نقرا لا كيسيون الاولى. شنو مطلوب مني؟ لا كيسيون الاولى مطلوب مني الافيشي. انتبهوا معايا في القرايه ديال لي روكيت خصني نقراها مزيان باش نفهم شنو مطلوب. afficher le nom, la date de naissance des candidats qui appartient à la classe C1. Donc, خصني afficher le champ nom, le champ date naissance وعندي الكريتير خاصهم يكونوا في الكلاس C1. دونك هادو هما اللي مهمين، انتبهوا راهم بالأحمر يعني هما اللي خصني نافيشي. هادو كاملين كاينين في طابل وحده اللي هي كانديدا. دونك نمشي للباز دوني ديالي غادي وي نمشيو كريي من بعد ندير اسيستون روكيت. انتبهوا معايا كاين انواع ديال لي روكيت، كاين روكيت سامبل هي روكيت تنكليك عليها هنا كاين لا ديسكريبسيون ديالها. هادي اناليز كروازي اللي كنا ذكرنا trouver les doublons. On a requête de non-correspondance. حنا غنستعملو requête simple. اوكي نشوف لي شون اللي غنختار. بغينا لو نون بغينا دات نيسونس. دونك ندير لانسيرسيون لو نون. هنا لو نون كاين بالعربيه وبالفرونسي. دات نيسونس هنا غنستعمل حتى لا كلاس اسم كلاس سويفون. انتبهوا معايا هنايا واش نافيشي المعلومات ديال هاد الروكيت. هاد الروكيت واش افيشي المعلومات اولا دير ليا لا موديفيكاسيون. دونك حنا بغينا غير دير لافيشاج. دونك نقدر نسمي مثلا هادي روكيت 1. غنوريك على تيرميني. دونك انتبهوا شنو عطاني هنايا، عطاني المعلومات السميه ودات نيسونس وكلاس داكشي اللي بغيت. دونك هنا ولكن انا بغيت غير كلاس 1. فوالا كلاس 1. دونك شنو غندير عادي نمشي مود كرياسيون وغنجي هنايا ونكتب C1 اونطري. انتبهوا نكليكي على افيشي. دونك عطاني غير C1 ولكن شنو بغيت انايا لوشون كاع ما افيشي عندي كوشي ونوريك على افيشي. دونك هادي هي الريزلطا الصحيحه. دونك نمشي للسؤال الثاني. السؤال الثاني اش بغيت le nom date naissance des candidats dont le nom commence par la lettre M. يعني هنا عندنا جوست لي شون 1 شون 2 وعندي لا لتر M خصو يكون السميه كتبدا بلا لتر M. دونك شنو غندير غنمشي كريي. دونك هنا غندير كرياسيون سامبل بلا ما نستعمل لاسيستون. كليكي. انتبهوا معايا هاد المعلومات بجوج كاينين في طابل وحده. دونك نختار غير طابل كانديدا. لاجو فيرمي نغليسي لو نون بالعربيه بالفرونسي دات نيسونس. غنجي للكريتير شنو غندير كومونس باغ ام غندير لا لتر ام وندير ايطوال. يعني ايطوال كتعني البقيه ديال الحروف. نوريك لا اونطري. دونك ملي وريت على اونطري شنو عطاني كون يعني كومونس يعني كتبدا بالحرف ام. افيشي ولا اكزيكيتي. دونك هادي هي لا روكيت ديالي شنو فيها السميه والكنيه وفيها دات نيسونس.
يعني إلا لاحظتو أن لي روكيت راهم ساهلين، مكاينش شي حاجة صعيبة، سيرتو ديال السيليكسيون. كنوريك لا كونترول اس، دونك نخليها روكيت 2. اوكي، نمشي لا كيسيون 3. دونك نسد لو كور، نخلي غير التمرين. داكوغ، دونك هنا شنو عندي؟ لو نون، دات نيسونس، لو جون. دونك هنا عندي 3 ديال لي شون، وعندي هنايا appartient à la classe C2 et le nom contient la lettre MA. أنا عندي جوج لي كريتير، عندي 3 لي شون وعندي جوج لي كريتير، ولو تو كامل كاين في طابل كونديدا. داكوغ، دونك نافيشي بلي 3 لي شون، كرييت روكيت، روكيت اجو فيرمي، نديرو لو نون، date naissance, le genre, afficher la classe. Voilà. Donc, je une condition maintenant. Une condition maintenant. On dirait C2. C2. On dirait le critère. C2. Entrée. Maintenant, le nom commence, contient MA. Donc, on dit étoile, MA, étoile. دونك هنا شنو كتعني كونتين؟ يعني كيكون في الوسط، يعني تقدر تكون الحروف في البداية والحروف من بعد. دونك نوريك لا اونطخي، غنكليكي على افيشي، نتابعو شنو عطاني. عطاني فوالا كاين عندي هنا ام ا، عندي فاطمة ام ا، وعندي مهدي ام ا، فوالا كلهم في لا كلاس سي دو. دونك هنايا هنايا نقدر ما نافيشيش هادو، منافيشيهمش، نخلي غير على حساب لا كيسيون نون دات جونغ، 3 ليشون، 3 ليشون افيشي. لو فوالا هنا شنو تندير؟ هنا غير تنتأكد، نقدر نافيشيه في الاول باش نتأكد، ومن بعد نديكوشيه. اوكي، دي كونترول اس بور سوفغاردي روكيت 3. نمشي عاوتاني كريي، ندير كرياسيون دو روكيت، ونشوف بعدا شنو مطلوب. افيشي لو نون، دات نيسونس اي لاج. نتابعو معايا، عاوتاني عندي طابل وحده، جوج ليشون نون، دات نيسونس، وعندي لاج. لاج هذا كيتكالكيلا، دونك يكون عندي 3 ليشون. غنمشي غندير اجوتي، فيرمي، غندير لو نون، برينون، دات نيسونس، ونجي هنايا شنو غادي ندير؟ غندير جينيراتور، هو اللي غادي يحسب ليا لاج، يحسب ليا لاج. غنمشي هنايا كاين عندي دي فونكسيون، غنكليكي باش يبانو لي فونكسيون، فونكسيون انتيغري، نتابعو معايا. غنمشيو لدات، فوالا هي دات. غنمشيو لا فونكسيون، فوالا ديف دات، نتابعو ملي كنكليكي عليها كيعطيني هنا لا ستركتير ديالها، لانترفال دات 1 دات 2. داكوغ، هاد لي دوبل كليك، درت ليها دوبل كليك افيشات عندي هنايا. لانترفال هنا شنو غندير؟ هنا غنقول لهم تافيشيه ليا باغ اني، يعني لا ديفيرونس اونتر دو دات باغ اني، يعني افيشي ليا سنوات. لا دات هنايا، لا دات الاولى غنستعملو لا دات ديالاش؟ دات نيسونس. كليكي هنا على طاب كونديدا، دات نيسونس، فوالا. دونك هاهي ولات عندي دات نيسونس، نحيد الاكسبرسيون دات نيسونس. لا دات الثانية هي شناهي؟ دات دوجوردوي. دات دوجوردوي كاينة فونكسيون ديال دات، فوالا دات
دونك انا نستعمل دات نتابعو هنايا هادشي باش من نبقاو غادي مقادين حيت هادشي كامل باش ميبقاش يدير ليا لا جينيراسيون دو دات. دونك هنا لا فورم، هنا لا دات نيسونس، هنا لا دات دوجوردوي. دونك هادشي كامل نحيدو، ما عندي ما ندير بيه. وندير اوكي، نتابعو معايا، ندير هنا افيشي. و فوالا. دونك هنا عندي السميات، هنا ندير دات نيسونس، وهنا تيحسب ليا لاج. واخا هنا عندي اكسبري ولا اكسبريسيون دونك ندير بوطون دروا مود كرياسيون. نقدر ندير مثلا هنا ندير لاج اسباس دو بوان، نرجع هنا ندير افيشي. فوالا. دونك هذا هو المطلوب. انتبهوا معايا، بوطون دروا مود كرياسيون، نكليكي هنايا. بغيت نعاود نرجع لهاد ليكسبريسيون نشوفو مزيان، كنكليكي فوالا ديك الساعه كنقدر نتحكم فيه، وليو باش انني نبقى نكتب في لازون لي صغيره. دونك il préfère انني دائما نخدم وانا مرتاح. كليكي لا اوكي، نوريك على كونترول اس بور سوفغاردي. روكيت 4. نمشيو لا روكيت 5. لا روكيت 5 شنو فيها؟ لو نون، دات نيسونس، لو جونغ، لا سيبيريور هو ايكال 20. دونك هنا عاوتاني شنو عندنا؟ 3 ديال لي شون في نفس لا طابل، وعندنا واحد لو شون ا كالكيلي. داك نقدروا ناخدو هاد ليكسبريسيون ندير كوبيي باش ندير كرياسيون كانديدا فيرمي. هنا واقيلا تزاد غير لوجون، دات نيسونس، دات نيسونس، لو جونغ، وهنايا ليكسبريسيون باش كيحسب لنا لاج. وهنا في الكريتير غندير سيبيريور ايكال 20 اونطري. دونك انا غندير افيشي، نتابعو معايا، افيشي ليا كاع اللي عندهم 20 الفوق. واخا رجع الكونديدا نشوف، تابعو معايا الريزلتا عندي 17. نشوف لي كونديدا، لي كونديدا عندي 18. دونك واحد اللي عنده 19 عام، دونك واحد اللي عنده 19 عام. اوكي نشوفو، اولا نبدل لا روكيت باش تبان ليا مزيان. ندير مثلا سيبيريور ايكال 20 افيشي. لو فوالا. دونك معطانيش كاع اللي عندهم 20، عطاني اللي عندهم فوق 20. نمشيو لا كيسيون 6. لا كيسيون 6 شنو مطلوب؟ afficher le nombre des candidats pour chaque classe. دونك هنايا شنو عندي؟ لي نومبر دي كونديدا، يعني خصني نحسب شحال كونديدا عندي في كل كلاس. دونك هنا كان عندي لو شون كلاس. بالنسبة للسؤال رقم 6 خاصنا نافيشيو لو نومبر دي كونديدا بار شاك كلاس. دونك نكريو روكيت، كريي روكيت كونديدا، يعني غير عندنا طابلة وحدة، يعني نقدر نستعملو كلاس ونستعملو لو نومبر الاي دي ديال الكونديدا. دونك انا شنو غادي نديرو؟ غنديرو غوغروبمون، تابعو معايا، يكون عندنا غوغروبمون ديال اش ديال لي كلاس. دونك هاد توتو هي اللي كدير الغوغروبمون، وهنا يكون عندنا كونت، يعني غوغروبمون ديال لي كلاس، مثلا كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 عدد ديال لي كونديدا. نكليكي على افيشي، لو فوالا شنو عندي؟ كلاس سي 1 كلاس سي 2 ولي نومبر دي كونديدا. كندير كونترول اس كنسوفغاردي روكيت 6.
كنتمنى ان هاد لي غوكيت يكونوا مفهومين، ونتلاقاو مع التتمة ديال التمرين.